السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في موضوع جديد. غادي نشوفوا في هذا الفيديو ان شاء الله لي ديتيرمينون وبالضبط لي زارتيكل، حيت لي ديتيرمينون ما فيهمش غير لي زارتيكل. فيهم لي زادجيكتيف حتى هما بوسيسيف و ديمونستراتيف، داكوغ، وفيهم كذلك لي نومبر يعني الاعداد. اذا غادي نشوفوا على بركة الله شنو هما لي زارتيكل والانواع ديالو الى اخره. لارتيكل اذا قلنا هو ان ديتيرمينون، اذا كاينين بزاف ديال لي ديتيرمينون، وهنا نشوفوها لي زارتيكل. داكوغ، شنو هو لارتيكل؟ هو ان بوتي مو بلاسي دوفون ان نون كومان. لارتيكل هو واحد كلمه صغيره قصيره كتكون قبل اش؟ لو نون كومان. لو نون كومان مثلا الا قلنا مثلا احمد هو ان نون بروبر، ياك؟ ان نون بروبر. مثلا محمد، فاطمه، اسماء ديال يعني اشخاص ولا اسماء ديال حيوانات ولا اسماء دول، فهم؟ هذوك سميتهم دي نون بروبر، يعني هاد السميه ديال هذا بالضبط. ولكن الا قلت مثلا ان غارسون، ان غارسون ماشي هو غير محمد ولا احمد ولا ياسين ولا عبد الله ولا، اذا ان غارسون يعني ولد، كاع اللي ولد كنعني. اذا هاد ان غارسون هو اسم مشترك بين هاد الولاد كاملين، فهم؟ اذا هذا كيتسمى ان نون كومان. اذا حدا ان نون كومان كيكون هاد لارتيكل وبالضبط قبل منه، وقلنا هنا دوفون يعني قدامه، يعني كيجي هو عاد كيجي لو نون كومان. لارتيكل كيبين لينا جوج ديال الحوايج. الحاجه الاولى شكون هي لو جونغ، يعني النوع ديال الاسم. اشنا هو لو جونغ؟ يعني هو واش ماسكولين يعني مذكر. شكون هما هاد لي زارتيكل اللي كيبينوا لينا واش مذكر؟ هما لو ولا ان ولا ال ابوستروف ولا لي ولا دي. اذا هادو الا لقيتهم قبل من شي اسم، شي نون كومان، راه داك لو نون كومان يقدر يكون يعني غيكون مذكر، غيكون ماسكولين مزيان، ويقدر يكون النوع ديالو شنو؟ فيمينان اللي هو مؤنث. شكون هما لي زارتيكل اللي كيدلوا على الاسم المؤنث؟ هما لا، اون، اي لابوستروف، لي، دي. لاحظوا بان كاينين دي زارتيكل اللي مشتركين هنايا. الا بغيت مثلا لي، مثلا لي في، بغيت نعرفها واش ماسكولين ولا فيمينين، واش مذكر ولا مؤنث، خصني نرجع المفرد ديالها، فهم؟ اذا اش كنقولوا؟ واش لا في ولا لو في؟ كنهضروا على لا في، اذا هي بنت، داكوغ. لا في هي بنت، اذا غتكون لا، اذا غتكون فيمينين، داكوغ. يعني ديك لي هي فيمينين بلوريال، داكوغ. الفيمينين المؤنث الجمع او الجمع مؤنث. اذا هادو هما لي زارتيكل ديال فيمينين، وهادو هما لي زارتيكل ديال ماسكولين. ماسكولين مذكر، فيمينين مؤنث. اذا قلنا هذا بالنسبه لو جونغ. نشوفوا حاجه اخرى يعني بالنسبه لو نومبر. لي زارتيكل كيدلوا على لو نومبر ديال داك الاسم. لو نومبر يعني العدد ديالو واش سينغولي ولا بلوريال. بالنسبه الا كان سينغولي كنلقى لو ولا ان ولا ال ابوستروف ولا لا ولا اون. بالنسبه الا كان بلوريال كنلقاو لي ولا دي. هادو هما لي زارتيكل ديال بلوريال، هادو هما لي زارتيكل ديال سينغولي. مزيان. اذا حاجه اخرى هما لي زارتيكل منهم انواع ديال لي زارتيكل اللي كاينين هما لي زارتيكل ديفيني. ديفيني يعني محدد، يعني شي حاجه عرفتها ولا حددتها، فهم؟ بحالاش اذا لي زارتيكل ديفيني كنستعملوا اما لو ولا لا ولا لي ولا ال ابوستروف. هادو اللي كنستعملوا في لي زارتيكل ديفيني. مثال لا فوتو كو جو تي مونطري. لا فوتو كو جو تي مونطري. هاد لا، علاش لا فوتو؟ علاش لا فوتو؟ اذا المعنى ديال الجمله شنو هي؟ الصوره اللي وريتك.
واش عرفناش من صورة؟ عرفناش من صورة. شكون اش من صورة؟ الصورة اللي وريتك. اذا حددت لك اش من صورة، ماشي اي صورة، مفهوم؟ اذا حددت اش من صورة، يعني كنت وريتك واحد الصورة وهضرت لك في هذه الجملة على ديك الصورة اللي وريتك، هذيك بالضبط، يعني حددنا اش من صورة، مفهوم؟ اذا هنا لا هو ان ارتيكل ديفيني، محدد. علاش؟ حيت حددنا اش من صورة. في لي زارتيكل ديفيني كاينين دي زارتيكل سميتهم كونتراكتي. شنو هو كونتراكتي؟ هو ملي كيكون عندنا دو ولا ا ابوستروف، هذه هي جوج ديال لي بريبوزيسيون كيتسموا دي بريبوزيسيون قبل من لو ولا لي. اذا الا كانت دو قبل من لو كيفاش كتولي؟ كتولي دو، بحال الا كندمجوهم، بحال قلنا دو زائد لو تساوي دو، دو زائد لي تساوي دي، دي او اس. ا زائد لو تساوي او، ا زائد لي تساوي او افيك اكس. مزيان. اذا مثلا في شي مثال كنقولوا جو في او مارشي، جو في او مارشي. او هو ان ارتيكل، ان ارتيكل كونتراكتي، ارتيكل كونتراكتي. شنو دمجنا في او؟ شنو قلنا؟ شنو دمجنا في هاد او؟ دمجنا فيها ا زائد لو. اذا عوض ما نقولوا جو في الو مارشي كنقولوا جو في او مارشي. اذا ديك الو تجمعات في ديك او، هذه كتسمى ارتيكل كونتراكتي. شنو فيه؟ فيه لو وفيه لي. فين شفنا لو و لي؟ شفناهم ها هما في لي زارتيكل ديفيني. اذا هاد لي زارتيكل كونتراكتي هما داخلين في لي زارتيكل ديفيني. اذا كاينين لي زارتيكل ديفيني وكاينين لي زارتيكل انديفيني. داكوغ؟ كنتمنى ان الصوت يكون مسموع. اذا لي زارتيكل انديفيني يعني العكس ديال ديفيني. انديفيني يعني غير محدد. شنو هما لي زارتيكل اللي كنستعملوا في انديفيني؟ هما ان ولا اون ولا دي. مزيان. ان ولا اون ولا دي الا كانت شي حاجه ما حددناهاش. مثلا الا قلت لك مثلا في مثال ان جور جو فيزيتوري باري. ان جور، شوف ديك ان اللي استعملنا، ان جور يعني ذات يوم سأزور مدينة باريس الفرنسية. جو فيزيتوري مدينة باريس، ياك؟ ان جور، اش من نهار غادي نمشي لهاد باريس؟ واش حددت؟ واش قلت لاندي ولا ماغدي ولا غدا ولا بعد غدا؟ لا، قلت لك ان جور، ذات يوم. ان جور ذات يوم، ما حددناش اش من النهار. اذا هذا كيتسمى انديفيني يعني غير محدد. داكوغ. مزيان. بقى لينا واحد النوع اخر ديال لي زارتيكل، هما لي زارتيكل بارتيتيف. بارتيتيف يعني جزئي او بعضي او لا تبعيضي، يعني بعض من شي حاجه، شويه من شي حاجه. اشنو كنستعملوا في لي زارتيكل بارتيتيف؟ كنستعملوا دي ولا دو ولا دولا، ياك؟ اذا شي وحدين فيهم راه كاينين في لي زارتيكل اللي شفنا قبيله، ولكن الجمله هي اللي كتورينا هاد المعنى ديال بارتيتيف. مثلا الا قال لك tu as mangé du chocolat، tu as mangé du chocolat، استعملت دو. مثلا انا خليت الشوكولا، شويه ديال الشوكولا، خليت واحد باكيه ديال الشوكولات في الثلاجه، وانت او انت خويا ولا اختي مشيتي و يعني ما عرفتوش انت ولا انت، انا لقيت الشوكولات ديالي شي واحد كلا ليا منها، يعني تنقصات، ياك؟ جيت وسولتك قلت لك تي مونجي دي الشوكولا، واش كليتي ليا من الشوكولات؟ راه ما كليتيهاش ليا كامله، كليتي شويه منها. شحال كليتي؟ اذا ما حددناش هنا لا كونتيتي، ما حددناش الكميه، يعني الكميه ما يمكنش نحسبوها، مفهوم؟ غير محسوبه. لا كونتيتي دي نومبرابل كتسمى. قلتي لي نو جو نو مونج با، هاد نو با ولا هاد نو هادي ان او كتدل على لا نيغاسيون، كتدل على النفي. لا، انت ما كليتيش، قلتي لي نو جو نو مونج با دو الشوكولا. اذا ديك دو ما كتبقاش دو، حتى دي افيك اس ما كتبقاش هكاك، حتى دو لا ما كتبقاش هكاك، كيعوضهم كاملين دو، دي او، ياك؟
امتى كيعوضهم؟ الا كانت عندنا نو، الا كانت عندنا لا نيغاسيون. لا نيغاسيون يعني النفي، يعني كتبدا الجمله ديالك او فيها ديك نو. مزيان. وباش غنعرف واش نستعملها دي ولا دو ولا دو لا، الا كنا كنهضروا على الشوكولا ولا الخبز ولا شي ماكله ولا شي حاجه اللي غناخذوا منها شويه. مفهوم؟ اذا ولكن لي زارتيكل اذا عندنا هنا اتونسيون. اتونسيون اش يعني؟ انتبه، انتبه مزيان. راه لو، لا، ال apostrophe ولا لي devant un verbe est un pronom. اذا هاد الربعه هادو الا جاو قبل من فيرب، راه قبيله قلنا خصهم يجيو قبل من اسم نون كومان، ولكن الا جاو قبل من الفيرب اللي هو الفعل راه ما كيبقاوش ارتيكل، كيوليو برونون. كيف كنقولوا في العربيه كنقولوا ضمير. ياك؟ نشوفوا مثال، مثلا جي في طون امي يير، يعني شفت، رايت صديقك البارحه. شفت الصديق ديالك البارحه. هذا طون امي غنعوضو بواحد ضمير من هاد الضمائر هنايا، غيولي جو لي فو يير. جو لي فو يير يعني هاد الجمله ديال شفت صاحبك او الصديق ديالك البارح، اولا شفتو البارح. شفتو شكون هو الصديق ديالك، ولكن هنا ما ذكرناش الصديق ديالك، شكون اللي عوضها؟ هي ديك ال ابوستروف. شنو اللي جاي بعد هاد ال ابوستروف؟ واش اسم؟ لا ماشي اسم. جات ديك اي. شنو هي اي؟ هو لو فيرب افوار. ياك؟ جيت، يا، الا، نوز افون، فوز افي، ايلزون. اذا هاد اي راه هي فيرب. اذا هنا ال ابوستروف راه جات قبل من لو فيرب، ما جاتش قبل من الاسم باش نسميوها ارتيكل. اذا فهي ليست ارتيكل بل برونون. مزيان. نشوفوا شي امثله ديال لي زارتيكل، امثله ندوزو عليهم بالزربه. الوغ المثال الاول، ما مير ام لو شوكولا نوار. امي تحب الشوكولا السوداء. حددنا اش من شوكولا، اذا غنستعمل ارتيكل ديفيني اللي هو لو. علاش لو؟ حيت الشوكولا ماسكولين سانغولي ما عندوش اس. اذا ما غاديش ندير لي وحددنا اش من شوكولا كتحب امي، هو الشوكولا نوار. اذا غنستعمل لو. Je préfère la voiture verte plutôt que la voiture grise. Qu'en penses-tu؟ إذا أنا كنفضل السيارة الخضراء. أش من سيارة كنفضل؟ الخضراء. إذا حددت أش من سيارة كنفضل، ياك؟ إذا استعملت لا ارتيكل ديفيني. إلا قلت لك مثلا دون موا دو بان سيل تو بلي، مثلا أنت مول المخبزة كتبيع الخبز، قلت لك أعطيني عافاك الخبز. واش غتعطينا الخبز كامل ديال المخبزة؟ لا، غتعطيني غير شويه منه. اذا شنو استعملنا؟ استعملنا دو. مزيان. هما اللي شفنا فين؟ في بارتيتيف، لي زارتيكل بارتيتيف. بوركوا طون فيس نو مونج-تيل با دو فيوند؟ شوف هاد النو اللي هضرنا عليها قبيله. اذا شنو غيكون عندنا هنا؟ دو. صافي تسالت هاد الجمله. الجمله 5 فراز 5، tu aurais dû apporter des fruits plutôt qu'un gâteau. يعني كان عليك تجيب فواكه، يعني في بلاصه الكاطو. اش من فواكه؟ واش حددت لك اش من فواكه؟ لا، كاين بزاف ديال الفواكه اللي بغيتي انت. اذا هاد دي سي ان ارتيكل انديفيني. جيب انت اللي بغيتي، جيب التفاح والليمون، ولا جيب لافوكا والدلاح، ولا جيب انت اختار اللي بغيتي. اذا دي كتعني ان هاد لي فخوي ما حددتهمش لك، ما حددتش لك اش من فواكه تجيب. لي فلور que je préfère sont rouges. لي ارتيكل ديفيني. الورود او الزهور اللي كنفضل انا هما الزهور الحمراء. يعني حددت اش من زهور عزيز عليا؟ الحمري. ياك؟ اذا درنا ارتيكل ديفيني لي. علاش درنا لي؟ حيت فلوغ راه عندها اس في الاخر، اذا خصنا لي اللي عندها اس يعني بلوريال. بيير a cassé la guitare classique de son cousin. بيير واحد الولد، بيير هرس. اشنو هرس؟ لا جيتار. هرس الجيتار ديال من؟ ديال ولد عمو. عرفناش من جيتار؟ الجيتار ديال ولد عمو. اذا خصني نستعمل لا لارتيكل ديفيني لا، حيت جيتار فيمينا مؤنث، و اذا في الفرنسيه فهي
مؤنث وما عندهاش استدامه، ما غاديش ندير لي، غندير لا. داكوغ. Les policiers ont retrouvé le vélo que vous avez été dérobé. إذا راه البوليس لقاو الدراجة اللي كانت تسرقت منك. لو فيلو يعني اش من دراجة؟ الدراجة عرفنا اش من دراجة اللي تسرقت منك، إذا استعملنا لو حيت فيلو ماسكولين سينغولير. مزيان. Veux-tu du beurre sur ton pain؟ واش بغيتي إذا واش بغيتي الزبدة في الخبز ديالك؟ واش غندير لك الزبدة كاملة؟ لا، غندير لك شوية ديال الزبدة. إذا دو بور استعملنا دو بارتيتيف. داكوغ. Est-ce qu'il reste du lait dans le réfrigérateur؟ كان الحليب في الثلاجة وقلت لك واش باقي شوية ديال الحليب، يعني شوية منه في الثلاجة، يعني ربما شربتي منه ولا شرب منه شي واحد. إذا هنا حتى هو بارتيتيف. هادو هما الأمثلة اللي عندنا. شكرا لكم وبون شونس، كنتمنى نكون ما طولتش عليكم وقلت كلشي. الا باقي شي سؤال المرجو وضعه في تعليق. كنتمنى لكم التوفيق وكنتمنى الصوت يكون مسموع. شكرا لكم والى اللقاء.